السلام عليكم الاخوان، فيديو جديد و réaction جديده. راب نيوز، غادي نشوفوا شنو واقع اليوم في راب نيوز ما بين مورفين والفرده. على هاد الايامات كلاشات. هاد الفيديو غادي ندير réaction على track ديال الفرده اللي كلاشا فيه المورفين، ونقدروا غدا ان شاء الله نديرو réaction على ال track ديال المورفين. المهم الاخوان، ما نطولش عليكم، ما تنساوش ديروا ديك abonner، ضروري تهبطوا ديروها دابا، واحد like و commentaire زوين و partage، ونبداو الفيديو. المهم هنا غادي نشوفوا ال clash ديال الفرده، نشوفوا واش فعلا حرد المورفين او لا لا، وكنتمناو يا ربي ما يضربناش الفرده بشي copyright. المهم الفرده، الا شتي هذا الفيديو عندك تضربنا copyright، عندك، حيت انا اول مرة ندير شي réaction على الفرده، ما عمري درت شي réaction على التراكات ديال الفرده. المهم ندخلو نتمزكو mini vlog، زعما غطلع عليا، حيت داك النهار المورفين قال غادي نجاوب هاد الايامات mini vlog انا في story. انا الاخوان داك النهار ليلة راس السنة كنت لحت فيلم، راه هو الاخر في la chaîne، وليلة راس السنة بالضبط مع ديك تقريبا 2:30، وكنت مشتغل هكذا في سميتو في الصورة مصغرة وكذا، كنقاد موصف كذا لوح الفيلم تلوحو في la chaîne ديالي. انا متبع دابا، داير abonné وكذلك داير abonné الفرده. صافي صافي، هو يطلع عندي track المورفين، track ديال المورفين تقريبا مع ديك 12 ولا يمكن لاحو قبل لا تدخل 2000 اللي راس، قبل لا تدخل 2026. صافي طلع عندي، صافي تقريبا في ظرف ساعتين لاح ليه الفرده track حتى هو، ظرف ساعتين رد عليه الفرده. وكاين اللي كيقول هاد ال track كاتبو الفرده، déjà كاتبو، وما فهمتش، حيت كون كان déjà كاتبو ما غادي يقولش. دابا نخليكم مع سميتو، لا ما نبدا نختصر، خليكم مع تمزكوا. عام واحد غيكون قال لي هنا من انت اللي طلعتي في موازين ودرتي طلع في موازين، كيقول مراة فن، مراة فن. شفتوا ذاك الفيديو؟ راه تداول في مواقع التواصل. لا لا، صراحة قتلني بالضحك ذاك الفيديو ملي شفتو. مراة فن، مراة ما غنى ما والو. الصراحه انا مع الفرده، صراحة دار الشوهه. الصراحة ما فهمتش انايا اش داك الغنى، ما فهمتش. خص طلعتي الموازين خصك تبلبلها، ماشي مراة فن، مراة فن. والله الا قتلني بالضحك حق الله داك الفيديو شفتو ديال المورفين، الى الفرده ما كتبش، دار الضحك في راسو حق الله، وحنا كنقولوا اللي كاين. المهم ما علينا، ما سوقناش، كملوا. المورفين يمكن خدام في محل ديال التجارة، داكشي علاش الفرده كيجبد ديال القضية اللي في ال track ديال فلاش باك وفي هذا ال track هذا. الفرده سماه برطال، فرده سمى المورفين برطال، اللي هو برطال، زعما ما كاينش اللي زعما برطال، زعما الشخصية اللي مبهدله وكذا شبه المورفين. donc الفرده شبهو ببرطال، الشخصية زعما اللي مبهدله وكذا. وتحية لبرطال والمسلسل ديال الرمانه مكرون. انا الصراحة انا الفرده كيبان ليا غادي وكيحرد فيه الحريد، الحريد بادي من الاول ديال ال track. ال track راه فيه جوج في واحد، كيغنيو جوج في واحد. لا اداب لا فصاله، انت فيك جنون عظمه، ما موسيقتك مسخرة، فيك شي حرقه انت مني، شنو السبب الله اعلم. قال لي فيك جنون عظمه وموسيقتك مسخرة. صراحة انا الموسيقى ديال المورفين ما كتعجبنيش، انا راه ما كنجي لا على هذا لا على هذا، كنقول الراي ديالي، الراي ديالي. الموسيقى ديال المورفين انا ما كتعجبنيش الصراحة. كما قال الفرده موسيقته مسخرة. هاد النضاضه تا هما واش بغا يزكى صراحة. انا كان من جهة الراي ديالي ديال المورفين ما كتعجبنيش. كنتصنتش ليه و ناقصه، mais غادي نديرو شي réaction على ونشوفو كي فيه شلا عياقه بزاف كما قال فرده في track ديالو، ما عياقه وجيب خاوي كما قال فرده، وموسيقته والو براسو واعر. ما قدرتيش تقول الحق دفن راسك وجبان، بنادم عنده 100 وجه وزيز عليه يبان مهان. بنادم عنده 100 وجه عزيز عليه يبان مهان. vrai هاد القضية، بنادم عنده 100 وجه. راه يدينا في الضوء، لا ما قريناش راه عندنا ظروف. هاد القضية vrai، كم واحد ظروف هي اللي خلات، ظروف خرجتو خدم على والديه كدا، ولا اله الا الله. راب ديال القصص راه راب تيبغي كيفاش نقول لكم، تيبغي التمتع وتمزك ليه بواحد عندك الدوبامين. كيفاش غادي نقول لكم الراب، نجيكم باختصار. الراب هو تمزك ليه وتمعن، ماشي داك الراب ديال الفلسفة ولا قصص كما قال. اش غنقول لكم، راك ناضي. والصراحة الفرده راه حرد المورفين في هاد ال track بلا نقاش وبلا نزاع. انا سمعت ال track وسمعت ليه déjà ملي راه خرج، ودابا عاودت بحال لخصت لكم في هذا الفيديو وشرحت شوية، وعاودت سمعت وعاودت تمعنت في الكلمات ديال ال track ثاني مرة حيت سمعت هذا. والصراحة track ناضي، وان شاء الله نقدروا غدا نسمعوا نديروا réaction على ال track ديال ولي تا هوايا. تا هو سمعت ليه شي نويطات، ونعاودو نسمعوا track كامل تا هو يمكن فيه شي 6 دقائق. وهذا ما كان في هذا الفيديو، ما تنساش تخلي معاك like الفيديو شي رأي ديالك، وهذا الشيء اللي كان. وكتبوا لي كذاك في التعاليق اش تبغيو في الفيديوهات الجايين. وهذا الشيء اللي كان في هذا الفيديو، كان معكم سفيان البغدادي.